يوفقك. شلون اخويا؟ صير هيك صير هيك، خلنا نقعد. صير هيك. انا عروس. تصير هيك. هي شنو؟ تعال مكان لحقتيني. تصير هيك. هلا بي اخويا. مساكم الله بالخير. الله بالخير، الله بالخير. مساكم الله بالخير. صبحكم الله بالخير والعافية. شنو شو مهموم؟ والله يا اخوي شو اسوي؟ عود رحت لبغداد وما صارت. مو قلت لك هذا شنو صبيته لي؟ شاي. شاي شو تريد؟ هسه هم جايبين لي شاي هسه، جايبين لي شاي هسه. جيبوا لنا كوكتيل، فواكه، نوتيلا، جايبين لنا من الصبح شاي. عندنا بس عصير جت اذا تريد يفيدك. ها؟ عصير جت. شنو هذا عصير جت؟ هم رجعتوني على الجت؟ ها اخويا شاي شو تريد ابو نعيم؟ شلونكم انتم؟ على الله. شلونك انت ببغداد؟ مو زين والله، مو زين. مو قلت لك؟ لا بعد ما اريد. مو قلت لك هاي ديرتك هجرتها وهجرت قاعك. شو اسوي؟ وسفه وبحت حليلك. دول ابن الزمان، دول ابني. شو اسوي؟ الله كريم، الله كريم. هسه انت جاي تشتغل ويانا ان شاء الله. اي بعد انا خرطت عندي الوضعية. اي نروح نحش. نتوكل بالله، خلينا نروح. نتوكل يا الله، يا الله، يا الله. نروح. امشي ويانا شو تريدين؟ يلا يا الله. نبدا منا منا. لا لا من النص. من النص. ابو نعيم انت وين؟ هي على هاي الصفحة، على هاي الصفحة. اي اخوي انت البلدوزر. لا شو تريد؟ يطلع النص اخوي. يا ابوي هاي كحكم اليوم ما ذا بزين. والوجوه فيكم تباوعون ونعيم هاي الفقورين مصخيم. وين هو بوستك وتهب المعلومات وراي؟ وسكتوا وكل التبن وقولي لي شو بغير احوالك؟ انا كنت لا حد يوصلنا ارميه ب 16. اسالوه لا حد يلا عوفوه ابو خيولي. لا حد يوصلني. هلا بخيتي، هلا بصاحبتي. جت اللوقيه انت كافي تمسك ونعيم خليه يهدونا مع العيب. هدوه هدوه. صير هيك انت مسحيل صنمك. صير هيك. هيك ام نعيم يسوون بيه؟ اي هيك بسيطة. انتم ظلوا على هالحشيش. بسيطة. تعال وراي. ترى من هناك. الله وعديك. شو غير جواله؟ مالك انت ظليت ترجف؟ لا تخاف لا تخاف. هذا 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 هذا. وينه وينه؟ شو مسوي؟ وينه؟ اي هذا شفتنا من الساعة شفتنا. شوف شوف السواق مالتها ولك اضطرت. احترق اخوك، احترق اخوك ابو شاكر. انا لك. هو مطي ابو شارك؟ ما ادري ما ادري من جاب الفلوس، ما ادري ما ادري. شنو هاي ام نعيم؟ سبحانه مغير الاحوال. اي انا ما قلت لك. شنو؟ تب لا هسه اصلخها بنعال. شنو سالفة ام نعيم؟ هذا ابو شاكر اخوي متعينة عليه يخرب بيتي. كيف؟ واي ابويا اللي بصاي تو الخفيف. واي ابويا وسير على وجه المضيف. ابو شاكر. واي ابويا ونقلة قدام شيخ تكليف. بسك خوراشك خيي. متعيني عاف لي سيارة وحماية وفلوس. بسك خيي بسك خوراسك ما عاد يسوى. متعيني عليك يا ابو شاكر، اريد اسوي لك ثواب زر مال المطي. ها؟ لا مو شمت، ما له غرض لابو شاكر. هسه شنو سيارة ونعمه حوالي. اي انا ابو شاكر خرب بيت الله يرحمه، انا غير ما اندل قبرك ونندله. اي شو تسوين؟ خليت ايه عاف لي بيت. وهاي جنطه مال فلوس شوفيها ايش كثر؟ ايش كثر هذا؟ ان 50 مليون. اي. هواي. شلون وحماية وسيارة من الله. شنو هاي؟ عوفي هاي طفايه. لا تصيرين طفقه. عوفي. ايه هواي شغلات بها السيارة. اي هواي شغلات هسه تفلشها. عوفيهن هذا النماذج اللي والحماية هذول. حماية وترتيب. اي تعرف ابو شارك الله يرحمه، ابو شاكر. ايه ما خربيت عليك ابو شاكر. تجرينا موال علي. ما يطردون ونرد عليهم. عمد الحسج نلزق بديهم. اي تسمعوني تبون واقفة. شو اسوي؟ ما تغلط. يلا. اي خيي بس انتم منظلين ورا ابو نعيم ومحيسن ذول ما يفيدون. خيي محيسن طلعني الحشيش ويا بالذاريه والعرس. خيولون خيولون. انا بعد وياك خيي. اي بسك يلا كافي، يلا كافي، يلا عين الشغل خلينا نمشي شغل، خل نروح للمطعم جوعانين ناكل coffee shop. اقول لك شو هاي مريتك راحت وما ردت علينا الهسه. هسه اجيب لك الاخبار كلها. يا اخي ما تدبرها، انا اعرفها مخسبقه بنت مخسبقه ما تدبرها. لا لا انت رايح بالرون. شوف وروح ابوي. شوف خليني اقول لك هاي الحكاية، اذا ما تجيب لنا الخبر هسه وتجي طلق هاي المرة. الليلة بالليله ما تفيدك، هي من الساعة قوة بالزرعه قوة تحيش. قلت للقاضي صاحب الليلة بالليله. السلام عليكم. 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 شلونكم؟ هلا. رحم الله امك. هلا بيك. عندي صخله هنا ضايعة. ايه؟ لا بقعنا. بقعكم. ما شفناك ما شفنا الصخله. والله هنا الشبك هي. تشبهني لي لو الهاب. لا شبك انت عمي. تروح لا اقوم لك، تروح هسه ما صخله. شو هيك؟ هي شنو يعني؟ صخله والساعة جتنا واد طبت علي ما نعرفها. اقول لك هسه اقول لك انا كنت ببغداد مخليك هنا ما تعرف شنو صار بالسلف؟ يا ابو نعيم صار بالسلف، احنا هسه شغله ام نعيم ايش بدلها؟ ام ذاك ام نعيم اي والله. ما يفيد وياكم الحكي. ابو صخير. ها يا هاي هلا جت، هلا الله، هلا هلا قوات الله، قوات الله. الله يساعدك. هلا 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 الله يساعدك. يا شنو هاي؟ شنو هاي؟ خليني ارد نفسي. احترق ابو نفسك. تعال يا ابو نعيم عته فلوس. ها والله ابو شاكر ميت. ومطيها الورث مسجله باسمها. اخوه ابو شاكر. سيارات وعمارات وهسه عته 50 مليون. يا وصفه الوصفة وما تقول لي. شو تقول لك؟ انت خليتني ورحت لبغداد. تا مش خليتك هنا يا محيسن. يا دير بالك على مرتي يا محيسن. اظن انعزره على الحلال يا ابو نعيم. هم حقه. كان شنو؟ وهسه هي وين؟ هسه هي وين؟ انت تقصر يا بعد بيتي. نوب صارت قصور وفلوس. ايه شنو؟ هذا البيت ما ادري شو اسمه فلفاليوم شو اسمه؟ فلفاليوم هذا العالي الكبير. ايه هذا ابو الدنك. ياه. هيك شلون؟ موش خوش حكاها. ام العلوم اجيب لي الخبر لو طار. هلا غدوه اروح لك. انا عبالي ما تدبرين هم العلوم. هسه احنا شو نسوي؟ نبوكه يا ابو نعيم. خوش فكرة. مالكم شغل يمي انا اخذكم انا ابوكها. شوفي امك راع وانا ندل فلوس ام نعيم وينظمهن جوا راسها. ولا جوا راسها؟ كلها جوا راسها. من كانت على 5000 هي ضمتها جوا راسها. علي ما تصعب. خوش. انا امك راع. هسه الشغلة يمك تظل؟ يمي. بيض وجهي. ابيض حتى وش هذا محسن. إيه؟ لو جيبي له خلطه ما له وين ما يبيض وجهه. والله والدي فلوسي ما ضاعت. شو تسوين؟ بوقين؟ لا خي انا خيتي شلون؟ مو انا اختك؟ لا مو أنا. ليش؟ ليش خيي؟ مو انا خيتك؟ تردي تبوقين؟ انت ويا من؟ يا جماعة حيث بالعين برا. تبوقيني؟ تبوقيني؟ وينهم برا؟